هلا والله بالمتابعين، نصور لكم فيديو جديد. طبعا هنا صايرة هوسة، بعدني ما مرتب المكان مال الطيور. هاي هنا هذا واحد، ذاك واحد، هذا واحد، هناك زوج، هناك زوج. نشوف والله هنا عندنا الفرخات، عندنا زوج هنا مرتبات، وهذا لونه من يقول لي هذا شنو لونه؟ هذا واحد، وهذا الثاني، زوج عندنا. إذن ان شاء الله للموسم للسباق انتظروهن يكبرن ويطيرن وتشوفوهن. وهذا عندنا هنا بعد واحد، ما شاء الله جيد جيد. هذا واحد همين، ثلاثة، وعندنا ثلاثة يطيرن، ستة، وعندنا زوج جاينا بالطريق، ثمانية، نسويهن 10 إن شاء الله. هسه جايني فحل طبقة جديدة عندي، خليكم ويانا نتابع التفاصيل. لا تنسى الاشتراك واللايك، أهم شي.